مشاهدينا اهلا بيكم حلقه جديده وسر المهنه سر مهنتنا. النهارده هنتكلم فيها عن اجهزه اللحام المختصه باجهزه التبريد زي التكييف وزي الثلاجه. يمكن هنتكلم على انواع اللحام، هنتكلم ايضا على خطورته. تعالوا نتعرف اكثر على سر مهنه اللحام من خلال ضيفي الموجود معي النهارده دكتور مصطفى عبد السلام، مدير احدى الاكاديميات المتخصصه في مجال الصيانه. اهلا بيك يا فندم معانا. اهلا بحضرتك. اهلا بيك دكتور مصطفى. في البدايه عايزين نتكلم على الاجهزه المستخدمه او اللي بتستخدم تحديدا في التبريد اللي هي اجهزه اللحام. واجهزه اللحام طبعا عندي شقين يعني او جهازين. عندي جهاز زيارات خارجيه ده البوري، وهو اسمه البوري وليس البشبوري، لان في بعض الناس يقولوا بشبوري. بشبوري ده المستخدم في المطافي، تمام. لكن هو الجهاز اللحام اسمه بوري. وفي عندي الشق الثاني او الجهاز الثاني وهو جهاز اللحام الاكسجين، وطبعا هنوضح الفرق بينهم ان شاء الله يعني. تمام. يعني يمكن دي الاجهزه مكوناتها ايه؟ يعني لو خدنا جهاز البوري واتكلمنا على مكوناته. هو جهاز البوري عبارة عن اسطوانة للبيوتان اللي هو البوتاجاز العادي يعني، وخرطوم طبعا يكون طوله مناسب يعني، والبوري نفسه اللي هو السلاح اللي بشتغل بيه يعني. تمام. طب الجهاز الاخر مكوناته ايه؟ مكونات جهاز لحام الاكسجين، وطبعا هو جهاز ده الاكثر استخداما او الاكثر شيوعا ولا الاثنين؟ لا، هو الفرق بين الاثنين ان جهاز البوري ده جهاز زيارات خارجيه يعني. تمام. صيانه خارجيه. اما جهاز اللحام فهو جهاز للورشه نفسها، على اساس ان هو طبعا بيبقى عباره عن اسطوانتين، ويعني تقيل وصعب ان هو ينقله يعني، لكن البوري بيبقى سهل معاه ان هو ينقله ويشتغل بيه يعني. ودي المكونات الخاصه بالجهازين. هو كان زمان والله ما كانش بيروح الفني للعميل باسطوانه البيوتان بتاعه البوري، كان بيروح بس بالخرطوم وراكب فيه اللي هو البوري، وكان بيستأذن العميل ان هو يستخدم اسطوانه البوتاجاز اللي عنده توفيرا للشيل. بس النهارده طبعا اصبح الوضع اختلف، لانه في غاز طبيعي، ما في مش كل حد هل جهاز عنده. البوري والجهاز الاخر اي حد ممكن يقدر يستخدمهم، ولا لابد ان يكون واخد دورات تدريبيه ومتعلم ازاي يتعامل مع الجهاز واخد لا طبعا عنده معرفه اقصد يعني بالجهاز؟ لا، لازم يكون ملم طبعا بالجهاز وخطورته، لان هو طبعا ده الجهاز فيه خطوره برضه، لان بيستخدم غاز ولهب وكده، فلازم يكون واخد دوره على اساس انه في تريكات معينه فنيه لازم يعرفها، ان هو لما يجي يغير الاسطوانه اللي فيها البيوتان ازاي يختبر التسريب. يعني لازم يختبر التسريب قبل ما يشتغل، لان لا قدر الله بتحصل كارثه لو في تسريب يعني. طب لو حبينا نتكلم على خطوره الاجهزه بشكل عام. هو طبعا خطورة الأجهزة هو جهاز الأكسجين تحديدا هو اللي ليه خطورة أكثر؟ لا، الاثنين ليهم خطورة الاتنين. طبعا الاثنين ليهم خطورة طبعا. هو المفروض ان هو يحافظ على الجهاز ان هو ما يتعرضش لصدمات، الاسطوانة ما تتعرضش لصدمات، ما تترزعش في الأرض. ملو الاسطوانة ده برضو يعني. هو طبعا في هنا برضو نقطة فنية، ان الاسطوانات دي في اسطوانات معتمدة وفي اسطوانات غير معتمده. يعني المعتمده دي بتكون تيستد، ان هي الغير معتمده ان تيستد. هي تيستد بمعنى ايه؟ ان هي معمول لها اختبارات، وان هي مطابقه للمواصفات، مطابقه للضغوط دي. طبعا لو هو استخدم الاسطوانه اللي هي ان تيستد او اللي هي غير معتمده، دي فيها خطوره جامده جدا يعني. ويعني الخطوره دي ممكن نتلاشاها، او اشياء ممكن تؤخذ في الاعتبار عشان ما تحصلش اي مشاكل من الاجهزه دي؟ هو المفروض ان هو بيشتغل باسطوانه معتمده. تمام. يعني لازم الاسطوانه اللي بيجيبها هي بتكون غاليه شويه عن الثانيه، بس يكون افضل وامن يعني. ده في الجهازين ولا في جهاز واحد؟ في الجهازين، سواء ده او ده. في الجهازين بيستخدم الاسطوانه دي؟ الاسطوانات لازم تكون معتمده. طب يعني ايه جهاز، يعني ايه اسطوانه معتمده؟ جهازة معتمدة يعني معروفة من مكان كويس؟ لا مش كده، لا هي يعني بيكون في التصنيع نفسه، في رقابة الجودة، ان هو بيكون عامل لها تيست كويس جدا، وبيبقى عليها ختم ان هي مطابقة للمواصفات ومطابقة للضغوط، ان هي ما فيهاش خطورة يعني. وبالتالي هو كده الجهاز مش هيأذيه ولا هيأذي اللي حواليه؟ لا طبعا. بس برضه في هنا ان هو لازم يكون واخد كورس على اساس ان هو ازاي يقدر يستخدم الجهاز صح. طيب اسعار الاستخدام الخاطئ يؤدي برضه لكارثه. ده بيكون واخده في الدورات التدريبيه؟ اكيد بياخده، وبياخد برضه امن وسلامه مهنيه، ان هو لو حصلت اي كارثه لا قدر الله بيقدر يتعامل معاها ازاي، وايه الاسلوب يتعامل بيه يعني. تمام. الجهاز اسعاره ايه؟ الجهازين يعني لو عملنا مقارنه ما بين جهاز البوري والاكسجين، الاسعار ايه؟ والله هو الاسعار طبعا متذبذبه، بس احنا نقدر نقول الرينج بتاعها يعني، ان هو اسطوانه الاكسجين اللي هي المتوسطه دي بتعمل حوالي 350 جنيه،
اما الاسطوانه الكبيره بتعمل حوالي 1000 جنيه. تمام. طبعا بالنسبه لاسطوانه البوتاجاز هي اسطوانه عاديه يعني. مهم. اه مهم ان يكون في اجهزه لحام في الصيانه ولا يعني؟ لا ده هو وايه اللحام. استخداماتها لما اه انا يعني يبقى انا محتاجه جهاز اللحام ده؟ هل ده بيبقى متواجد لما باجي اعمل صيانه للتكييف مثلا او صيانه للثلاجه، ولا ده بيبقى في المكان المخصص للصيانه؟ هو طبعا اللي في المكان المخصص وهو الاكسجين، اما لو هو طبعا بيحتاج لحام عند العميل برضه لو من حصل. حقه ان هو ياخده معاه. اه لازم، لو حصل مثلا في تسريب، يعني في شحنه الفريون نقصت. تمام. المفروض الشحنه ما بتنقصش لان هي ماشيه جوه دايره مغلقه محكمه الغلق. تنقص امتى؟ لو حصل تسريب، يعني حصل تسريب في المواسير. امال ليه كل فترات بيتزود التكييفات مثلا بالفريون؟ يبقى في تسريب التكييف بالذات، لان في طبعا وحده اليونيون اللي هي وحدات التجميع اللي هي الصواميل دي، لو هي مش مربوطه كويس بتعمل تسريب، فبيضطر ان هو كل فتره يزود شحنه. لكن هو لو التكييف معمول كويس، الصواميل دي مربوطه كويس، الدايره محكمه الغلق تماما، ما يقلش مم. الفريون خالص. تمام. اه ال الاشياء دي حضرتك يمكن قلت مش مكلفه ولا اسعارها؟ بالنسبه لاجهزه الاجهزه اللحام. اللحام، لا هي مش مكلفة، يعني هي الأسعار في متناول الشخص العادي. يعني هو المجال حلو وجميل لأنه هو ما بيحتاجش رأس مال، ما بيحتاجش مكان. يعني ده تمام. هو ممكن بيشتغل بشنطة العدة بتاعته بتليفونه، مهم. بيروح للعميل يعني. تمام. بتباع فين الاجهزه دي؟ الأجهزة دي طبعا احنا عندنا السوق الخاص بالتبريد والتكييف هو طبعا في العتبة في نجيب الريحاني، والمعدات طبعا في شارع الجمهورية. يعني تمام. شارع الجمهورية المحلات كلها يعني. نوعيه المتدربين في الاكاديميه، هل هم خريجي مدارس ولا حابين المهنه كهوايه؟ يعني المتدربين هم يعني اي من الفئات العمريه اللي بتقبل على موضوع التدريب ده؟ لا والله أنا عندي يمكن عندي من سن 12 سنة بيجي بيكونوا بيتعلم. هاويين المهنه ذاتها؟ لازم يكون هاويها وحاببها، لان هو لو مش حاببها مش هيدي فيها يعني. لكن ما فيش حد آه. مثلا في دراسته وحابب المهنه في عندي فبيتعلمها؟ عندي في طبعا طلبة مدارس فني صناعي بيجوا برضه مم. على اساس العملي يعني، مم. بياخد عندي العمل. لكن هو انا بالنسبة ليا ما فيش اي شروط للمتقدم، يعني ما ما فيش فيش معايير ولا في شروط لا لاي ما حد فيش ما يتقدم فيش اي للدراسه شروط. لا بالاكاديميه؟ لان انا عندي من 12 سنة لحد 60 سنة بيجي بياخد يعني بيتعلم. هي مده الدراسه في الاكاديميه قد ايه؟ شهرين. شهرين. اه الطالب فيها او المتعامل مع الاكاديميه بيقدر خلال الشهرين يتعامل مع الاجهزه المختصه باللحام في التكييف او اجهزه صيانه التكييف بشكل عام؟ اه طبعا هو بيشتغل عملي، يعني انا لازم بشرح له بيشتغل عملي، لان العملي طبعا شق مهم جدا. مش موضوع ان انا اشرح له على سبوره وكده وخلاص، لا بيشتغل عملي. بس طبعا هو مش بيطلع محترف، يعني مش بيطلع بروفيشنال صيانه يعني، بس بيطلع فاهم البيزك لاين، الخط الاساسي اللي هيمشي عليه، فاهم الدنيا ماشيه ازاي يعني. تمام. في فتيات او نساء بتتلقى ايضا التدريب في اه الاكاديميه؟ في طبعا في ده جديد ان هم ينزلوا في نظام الصيانه؟ في انسات عندي جايين من مستشفيات معينه بياخدوا الدوره دي بتاعت التكييف والتبريد. ده في مجال الصيانه تحديدا؟ اه وبيكونوا كفء وحابين يتعلموا ايضا؟ لزاز يعني مم. طب كويسين. لو طالب يعني حب يعمل مشروع زي ما حضرتك قلت خاص بمهنة الأجهزة المستخدمة في أجهزة التبريد زي الثلاجة زي التكييف، هل ممكن يقدر يعمل مشروع خاص بيه وبأسعار بسيطة، وتحديدا هو يكون عنده معلومات أو خبرة من وجوده في الأكاديمية؟ هو بصي حضرتك، هو بالنسبة للمجال يعني هو ما بيحتاجش وقت ان هو علشان يشتغل. تمام. هو طبعا ده في ناس بتبقى شالت شغل او اخد شغل وهو لسه في الكورس ما خلصش، مم. يعني هو ما بيحتاجش وقت. تمام. اه تمام. تمام. دكتور مصطفى، بندعو حضرتك لمشاهدة التقرير عن أجهزة اللحام ونرجع نكمل حوارنا مع دكتور مصطفى، ولكن بعد التقرير. اتفضل. النهارده ان شاء الله في الكورس هنتعرف على اجهزه اللحام المستخدمه في مجال التبريد والتكييف. طبعا انا عندي الاجهزه المستخدمه في مجال التبريد والتكييف، اجهزه اللحام، عندي جهاز البوري وعندي لمبه الاكسجين. الفرق بين جهاز البوري ولمبه الاكسجين ان جهاز البوري بتاع زيارات خارجيه، يعني وانت رايح عند العميل تعمل شغل خارجي، طبعا هيبقى صعب جدا ان انت تنقل جهاز الاكسجين، لان جهاز الاكسجين عباره عن اسطوانتين، ويعني
حجمه كبير ما يتنقلش. فهو جهاز الاكسجين هو جهاز خاص بالورشه، وجهاز البوري ده للزيارات الخارجيه او الشغل الخارجي. البوري زي ما انا شايف كده هو ده جهاز البوري بتاع اللحام. احنا الاول زمان كان لما يجي الفني يروح للعميل عشان يشتغل كان بياخد البوري بالخرطوم بتاعه كده باللاكور، لان البوري ما بيحتاجش منظم، هو على طول الصاموله دي اسمها لاكور. فكان بياخد الشكل ده حطه في شنطه العده بتاعته، وكان بيروح للعميل يقول له بعد اذنك اسطوانه البوتاجاز، وكان يفك المنظم من الاسطوانه ويركب اللاكور بتاعه بجلده بوتاجاز طبعا، ويختبر تسريب قبل ما يفتح، وبعد كده يشتغل ويخلص ويفك البوري بتاعه. النهارده الوضع اختلف، لان طبعا لما تروح لعميل تقول له بعد اذنك اسطوانه البوتاجاز، هيقول لك انا عندي غاز طبيعي. غاز طبيعي، فهنا مش يعني صعب ان انت تلعب في الغاز الطبيعي او تفك خرطوم بوتاجاز، لان ده خطر وممنوع طبعا. فهو انت مضطر ان انت يكون معاك الاسطوانه الصغيره دي، يقولوا عليها بومبه. البومبه الصغيره دي فيها غاز بيوتان اللي هو البوتاجاز العادي. ببدا ان انا اركب، يعني لما اجي اركب، وخلي بالك ان انت هنا جهاز اللحام خطر، لان ده بقى طبعا ده لهب، ولازم تكون حريص في كل حاجه بتعملها. هركب هنا عادي انبوبه، يعني جلده بوتاجاز عادي جدا، وبعدين هبدا اركبها زي ما احنا هنشوف دلوقتي. اركبها هنا مع الاخذ في الاعتبار ان اي صاموله خاصه بالغاز بتربط شمال عكس الصواميل العاديه، تربط شمال وتفك يمين. فببدا اربط بايدي لحد ما تجمد معايا، وبعد كده بجيب المفتاح وببدا اقرط عليها. هنا في جزئيه مهمه قوي عايزك تعرفها في الشغل، لان الموضوع فيه خطوره زي ما قلنا، فلازم اربط كويس، ولازم قبل ما افتح واشتغل لازم اختبر تسريب. بعض الناس اللي هم بيغيروا اسطوانات البوتاجاز اما بيجي يختبر تسريب بيفتح المصدر ويقول لك اديني كبريت. كارثه، لان عشان يفتح المصدر ده ضغط عالي، ضغط جامد في الاسطوانه. فتح المصدر وهتولع كبريت، طب لو في تسريب هيحصل ايه؟ طبعا لو في تسريب هيشتعل، مش هتعرف تسيطر عليه لانه ده ضغط. فهو الطريقه الصح ان انت بتجيب سفنجه بصابون سائل وقليل من الميه يعني، وتبدا تختبر بيها هنا. لو طلعت معايا فقاعه يبقى هنا في تسريب. طيب لو تعذر عليك ان او ما توفرش عندك صابون سائل، ممكن ان انت تختبر بلهب بس بطريقه صحيحه. ازاي؟ ان انا هفتح المصدر كده وبعدين هقفله تاني كويس، يبقى انا كده عملت ضغط في الخرطوم، وده ضغط خفيف. وهبدا اجرب بحد معاه ولاعه، نجرب. هبدا اجرب بلهب، لو في اي اشتعال هقدر اسيطر عليه لان المصدر اوريدي مقفول مش مفتوح. هعمل بالشكل ده كده اطمن ان مفيش اي حاجه. كده انا ركبت البوري في الاسطوانه بتاعته. البوري علشان اشعله، خلي بالك برضو ان في خطأ ناس كتير بيقعوا فيه، ان هو بيفتح المحبس وبعدين يجيب الولاعه قدام البوري ويروح مولع، تروح النار لاسعه ايده. فدايما تخلي ايدك تحت كده وانت بتولع عشان اللهب ما يضرش ايدك. بتفتحش على الاخر، بتفتح سنه صغيره وبتبدا تشعل بالشكل ده. ده وضع اللحام، تمام؟ ده بالنسبه لجهاز البوري. رجعنا لكم مرة تانية مشاهدينا، ولا زلنا معاكم وسر المهنة مرة تانية. برحب بيك دكتور مصطفى، أهلا بيك معانا مرة تانية. أهلا بيك. دكتور مصطفى، يمكن شفنا تقرير أعد لنا فريق برنامجنا خاص بأجهزة اللحام، وشفنا يعني كيفية الوقاية وما يؤخذ في الاعتبار أثناء استخدام هذه الأجهزة. يمكن كمان شفنا معلومة رائعة جدا وقت تركيب أنبوبة البوتاجاز، موضوع النار. حضرتك ممكن تعلق لنا على التقرير؟ هو طبعا موضوع اختبار الأنبوبة ده خطر جدا طبعا، زي ما شفنا في التقرير ان هو لازم يعني هو يختبر بصابون سائل وميه وسفنجة. لو حصل اي فقاعة يعرف ان هنا في عايز يزود رباط او يغير الجوان بتاع الاسطوانة.
هو لو ما توفرش ده ممكن يعني يختبر بلهب، بس طبعا يختبر بلهب ان هو يفتح المحبس بتاع الانبوبه الاسطوانه وبعد مهم. كده يقفله تاني، ويبقى هو كده يا دوب اللي موجود جزء صغير او ضغط صغير في الخرطوم هيقدر يكتشف بيه اذا هو لو ولع لهب يعني. لو حصل اشتعال هيقدر ان هو يسيطر على الموضوع، غير لما يكون فاتح مصدر ضغط مرتفع ويولع. دي كارثة طبعا. دي ممكن على فكرة دي معلومة عامة يعني، ممكن دي تستخدم برضو لو في حد عنده اسطوانة بوتاجاز في البوتاجاز في البيت، ما يخليش اللي جاي بيغيره الاسطوانة ان هو يفتح المحبس ويقول له اديني كبريت. مهم. دي كارثة يعني، لان هو اللي حصل لا قدر الله اشتعال هيجري ويسيب له الدنيا ولع. تمام. طب ايه فما النصيحه اللي حضرتك ممكن كمان توجهها بمناسبه الكلام على انابيب البوتاجاز اه لسيدات البيوت؟ هي النصيحة اللي بنوجهها بالنسبة للثلاجات عموما يعني ان هي لو هي مثلا مسافرة مصيف او حاجة ما تفصلش الثلاجة، تمام. يعني تخليها، لان طبعا بيحصل عندي في المبخر اللي هو الفريزر. الفريزر ده عبارة عن ألمونيوم مطلي بطبقة دوكو لمنع الصدى، لان طبعا الألمونيا بيصدأ برضه، بس هو مش بيصدأ، احنا بنقول عليه بيملح. اي ميه مفروض ان هي فيها نسبه املاح، ودي معروفه يعني. مهم. نسبه الاملاح دي طول ما هي دايبه في الميه مفيش عندي اي مشكله. تمام. لكن لو الميه نشفت هتترسب الاملاح دي، هتبدا الاملاح دي تعمل تاكل في الفريزر، هيحصل عندي تسريب. مهم. ده اللي هو لو انا ركنت التلاجة او لو عايز اركن التلاجة بنشف الفريزر كويس جدا او ما اخليش عليه اثار ميه خالص. تمام. بالنسبة لاستخدام التلاجة احنا بننصح ربات البيوت ان هي تجيب طبق صغير تحط فيه قطعة فحم، الفحم اللي بنشوي بيه اللحمة، تمام. وتحطه في الرف الأوسط في التلاجة. تمام. وت- يعني ليه اسباب ان احنا نعمل كده؟ طبعا، وتغيرها كل اسبوع. طبعا الفحم هو مادة كربونية بيمتص الروائح الكريهة علشان ما يبقاش تبقى في ريحة زفارة في التلاجة او الاكل يكرف على بعضه او حاجة، فهنا الفحم بيمتص الروائح، فدي النصيحة اللي بنقدمها يعني. تمام. بالنسبة للتكييف دايما لما بيكون عندنا جهاز تبريد او تكييف بنقول ان هو يعني ليه مقاييس او ليه معايير معينة للمحافظة عليه ان هو يعيش عمر اطول او فترة طويلة. دايما بنقول غلق مثلا باب الغرفة او عدم تسريب الفريون بيكون يعني مش عارفين التعامل معاه ازاي عشان نحافظ عليه فترة طويلة. هو طبعا لازم تكييف عشان اشغله، لازم المكان يكون محكم الغلق، ده نمرة واحد. يعني ما ينفعش ان انا مثلا يكون عندي شباك ازازه مكسور واشغل التكييف، تمام. كده هيحصل تسريب او هيتسرب الهواء البارد، هيدخل مكانه هواء ساخن. هنا طبعا التكييف مش هيقدر يفصل، فهيفضل شغال بصفة مستمرة، ده اجهاد للجهاز، مهم. هيجهد الجهاز. بالنسبة لضبط الفانة او المروحة، تمام. دي في جزئيه مهمه جدا، ان هو طبعا عندي 3 سرعات، يعني عندي اللي هو ال اف اللي هو اللو فان، وعندي الام اف اللي هو الميديوم فان، وعندي الهاي اف الاتش اف اللي هو الهاي فان. تمام. في خاصيه رابعه هي اضيفت وهي اوتو اللي هو اوتوماتيك يعني. تمام. مفروض ان انت ما تستخدمش كيوزر، ما تستخدمش التكييف على اي سرعه من السرعات دي، واحنا دايما بننصح نقول للعميل لا، اظبط التكييف بتاعك الفانه على نظام اوتو. مهم. نظام اوتو بمعنى ان الفانه بتعمل ماتشنج بينها وبين الكمبريسور، بحيث لو الكمبريسور فصل بتنزل هي لو اوتوماتيك، وبعدين لما الكمبريسور يشتغل بتبدا تطلع من اللو للميديوم للهاي، يعني بتظبط سرعتها مع الكمبريسور اللي هو تمام. الكباس يعني. مهم. فده طبعا النظام ده بيدي عمر اطول للمروحه بتاعه التكييف، كمان بيوفر في استهلاك الطاقه، مهم. يعني مميزاته كويسه. لكن لو هو ظابط الفانه مثلا على هاي، سي ان هو ظبطها هاي اقصى سرعه يعني، هنا لو الكمبريسور فصل تبريد، هتفضل الفانه مستمره على نفس السرعه. تمام. الصيانة تكون بالنسبة للتكييف اللي هو ما فيهوش أي مشاكل كل اه قد إيه؟ لا، هو في صيانه دوريه. الصيانه الدوريه دي مفروض ان هو طبعا في عندي فلاتر هواء على تمام. الفانه. فلاتر الهواء دي طبعا بيحصل نتيجه ربة البيت بتنظف بتكنس كده، ففي اتربه بتطلع بيلقطها التكييف، فالاتربه بتسد الفلاتر دي. فهو مم. المفروض ان هي يعني كل شهر بالكتير يعني ان هي تشيل الفلاتر دي، ودي اي شخص عادي يعملها، مش محتاجه فني يعني. مهم. يعني ممكن ربة البيت نفسها، والفلتر بيطلع زي درج كده من الفانه،
يعني تفتح وش الفانه بتلاقي الفلترين دول هم عباره عن برواز بلاستيك مشدود عليه حرير، حرير تمام. زي بتاع المنخل. بتشد الفلترين دول بيطلعوا من المجرى كده، ليهم مجرى زي الدرج، وتحت الحنفيه بتنفضهم من التراب، وتحت الحنفيه بتغسلهم كويس قوي، وبعد كده تنفضهم من الميه وبتركبهم. دي لازم، لان الاتربه دي لما بتسد بتضعف الجهاز. مهم. هنا تحس ان الجهاز مش عامل حاجه او ضعف يعني. تمام. بالنسبة للتنظيف اللي كتير منا بيعملوا داخل البيت عن طريق أجهزة التبريد، اه هل ده أمر سليم ولا لابد من تنظيف من الأتربة اللي اه موجودة في أي منزل؟ اه ده شيء طبيعي ده طبيعي، ولا بس في هو بيكون في خطر على التكييف ذاته ان لا، هو؟ يفضل بقى هنا في الحاله دي لو مثلا ربة البيت هتنفض او هتنظف، تغطي لا التكييفات؟ المفروض تطفيه. يعني في سيدات بيبقى مشغله التكييف وبتكنس او بتنفض، ده غلط. مهم. اه لسه هنتكلم اكثر عن اجهزه اللحام المستخدمه في صيانه التكييفات، ولكن هنستاذن حضرتك نخرج تقرير ايضا خاص باجهزه اللحام ونرجع نكمل حوارنا مع دكتور مصطفى، ولكن بعد التقرير. اتفضل. هنشوف دلوقتي جهاز الأكسجين نتعرف عليه. وقلنا إن جهاز الأكسجين هو جهاز خاص باللحام داخل الورشة. جهاز الأكسجين دي اللي اسمها اللمبة، لمبة الأكسجين. عندي الخرطوم طبعا مزدوج لأن أنا عندي اسطوانتين، اسطوانة بيوتان اللي هو البوتاجاز العادي يعني، واسطوانة أكسجين. قلنا إن البيوتان أنا مش محتاج فيه أي منظم، ولكن الأكسجين هنا هلاقي فيه منظم، والمنظم ده ليه محبس تاني، وفيه عندي عدادين. أول عداد ده بيقرأ الضغط اللي داخل الاسطوانة قد إيه، يعني الاسطوانة فضيت فيها نصها، بيقرأ لك إيه اللي جوه الاسطوانة. تاني عداد ده أنا بظبطه عن طريق المحبس بتاع المنظم. المنظم هنا اسمه تربو. محبس التربو خلي بالك ان هو لما بتربط اتجاه الربط بيبدأ يعلي المؤشر. هنا المؤشر لازم اظبطه على 2.5. انا عندي التدريج من 0 لحد 25، يعني بتلاقي 0 5 10، فانت بتبقى 2.5 بين الزيرو وبين الخمسة. ليه؟ لان العداد ده بتاع الضغط الخاص بالخرطوم، ضغط الاكسجين جوه الخرطوم. لو علينا الضغط ممكن الخرطوم نفسه ما يستحملش، ممكن يتخلع مني او يتقطع. زائد حاجة تانية، انك لو عليت ضغط الاكسجين وتيجي تولع اللمبة مش هتولع معاك، لان الاكسجين هيطلع مندفع هيطفي اللهب. فهنشوف دلوقتي. بفتح كده، عندي محبسين لللمبة لان الخرطوم مزدوج، محبس خاص بالاكسجين ومحبس خاص بالبيوتان او البوتاجاز. خلي بالك قوي في جزئية مهمة جدا، ان هو انا لما هاجي دلوقتي اشعل اللمبة علشان الحم، هفتح الاول الغاز. خلي بالك المحابس دي حساسة فبتتعامل معاها بحساسية شوية، ما تفتحش على الاخر. بفتح الغاز سنة صغيرة قوي، وزي ما قلت ايدي تبقى تحت واولع كده. وضع اللهب كده غلط. ليه؟ لان النار قوية ومندفعة. يعني نشوف بس عشان ما فتحناش المحبس هنا. ماشي. النار قوية ومندفعة، ما تفتحش أكسجين بالوضع ده. النار متطايرة، ما افتحش أكسجين. لازم تلم النار بتاعتك تبقى هادية جدا، ويبقى فيه هباب زي ما انت شايف. الهباب ده معناه ان اللهب هادي جدا. في الحالة دي أقدر أفتح أكسجين. لو فتحت أكسجين مرة واحدة هيحصل معاك كده، اللمبة هتطفي، لأن قلنا المحابس حساسة وبتعامل معاها بحساسية. فلازم أفتح سنة سنة بالشكل ده، ادخل سنه سنه، ما ادخلش مره واحده. كده اشعلت اللمبه وهي جاهزه للحام. قلنا على الفروق بين اللمبه. خلي بالك ان انت دلوقتي فتحت الغاز وبعدين الاكسجين. اما اجي اطفي اللمبه بعد ما اخلص، حذاري تقفل الاكسجين الاول. هنا في خطأ كبير. انت بدأت بالغاز تنهي بالغاز. ليه؟ لانك لو قفلت اكسجين الاول هيحصل فرق في الضغوط هنا في الخراطيم. اللمبه هتعمل صوت فرقعه جامد. الصوت ده يقولوا عليه في السوق، احنا برضو في يعني في الكورس دايما هنقول المسميات العلميه والمسميات اللي في سوق العمل بره. فهو بره الفنيين يقول لك عليها اللمبه عطست او اللمبه تعطس لو انت قفلت اكسجين الاول، وده فيه خطوره طبعا. ده بالنسبه للمبه الاكسجين. لمبه الاكسجين بتلحم، بتثقب، بتقطع.
البوري بيلحم فقط. تمام. رجعنا لكم مرة تانية مشاهدينا، ولا زلنا معاكم وسر المهنة. مرة تانية برحب بدكتور مصطفى عبد السلام. أهلا بيك يا دكتور معانا. أهلا بحضرتك. دكتور، شفنا في الجهاز الخاص باللحام الأكسجين تحديدا، وحضرتك بتحذرهم إن هم ده ما يبقاش مرة واحدة، يبقى على فترات حتى عدم غلق الأكسجين. وهل أي مهندس أو أي حد متخصص في الصيانة لابد إن هو وهو بيعمل صيانة يكون معاه جهاز لحام؟ طبعا. لا، هو مش شرط ان هو جاي يعني يكون معاه جهاز لحام، ولكن هو جهاز اللحام اذا استدعى الامر، يعني اذا كان في تسريب يعني او هيظبط شحنه او الكلام ده، فبياخد معاه جهاز اللحام. بس ياخد معاه الجهاز الكبير اللي هو لا، هو يعني طبعا الاكسجين ده ولا؟ لا، الاكسجين قلنا طبعا ان هو جهاز للورشه، ده ما بيتنقلش لانه تقيل ومشكله يعني، ولكن بياخد اللي هو الجهاز الزيارات الخارجيه اللي هو البوري، بياخد معاه البوري لو هو مثلا في تسريب او حاجه، لكن مش شرط ان هو رايح يعمل صيانه هياخد الجهاز ده معاه على طول. تمام. يعني هو طبعا دايما بننصح الفنيين ان انت قبل ما تروح للعميل لازم تناقشه ولازم تساله ولازم تفهم كويس. مش يجي العميل يقول لي مثلا انا عندي تكييف ضعف او بتاع، تعالى شوفه واجري معايا. لا، لازم اسال يعني هو طب بقاله قد ايه، طب في حد اشتغل فيه، طب في حاجه بيعمل قفله في كهرباء وانت مشغله. على اساس الاسئله دي اقدر ان انا امسك خيط اشتغل عليه، او اعرف بالاحرى يعني اعرف ايه الحاجه اللي هاخدها معايا وانا رايح. تمام. لكن هو لو اخد شنطته وراح من غير ما يسال، هيروح هيقف مثلا على طب قطعه يعني غيار هو معينه. بيروح الاول يقيم ايه اللي موجود في التكييف او في الثلاجه وبيبتدي يعرف بعد كده؟ لا، هو لو سأل بقى قبل ما يروح هياخد ممكن معاه يقدر هو اللازم. يفهم اكتر ايه اللي هياخد معاه الحاجه اللازمه، فهو يعني انما حكايه ان هو يروح من غير ما يسال العميل، يعني اساله هو عطلان بقاله قد ايه، التكييف فيه ايه تحديدا، او ده هو الثلاجه او اي جهاز مختص بالتبريد. يعني هو يعني مثلا في الثلاجه لو يقول لك العميل مثلا هي الفريزر عندي بيعمل نص تلج ونص ما فيش. تمام. دي بتحصل كتير. صحيح. اللي هي الثلاجه الواحد ده، دي معناها نقص شحنه على طول، يعني ملهاش حل تاني. نقص شحنه. فهو السؤال بقى اللي انا بساله للعميل يعني هو طيب الثلاجه هي ضعفت طبعا، تبريدها ضعف، طب هي بقالها قد ايه؟ يعني ضعفت بقالها قد ايه؟ عشان احيانا بيكون ليها عمر افتراضي حضرتك تقصد؟ لا، مش كده، مش عمر افتراضي، انا اقصد ان هو السؤال ليه مغزى. يعني ان انا ابقى جايب الجهاز المختص بعلاج الحاجه اللي هو اشتكى منها. او مثلا لو هي الثلاجه مش شغاله، يعني العميل جاي بيقول الثلاجه مش شغاله وهو اخذ شنطه التول بوكس بتاعه وشنطه العده وجري، ما ينفعش. لا، لازم اسال طب مش شغاله من امتى؟ يعني ممكن يقول لك ان هي بقى لها مده، بتضعف، وبعد كده خلاص يعني تمام. تمام. ولكن تمام. اما لو قال لي ان هي كانت امبارح بتشتغل والنهارده وقفت، ودي نقطه برضو بقولها لربات البيوت، ان انت لما تفصلي الثلاجه عشان تسيحي الفريزر مفيش داعي ان انت تستعجلي، لان هو بياخد وقت. خلي الباب مفتوح وشيلي الفيشه بتاعه الثلاجه وسيبيها تاخد وقتها خالص. في بقى بعض ربات البيوت بتستعجل، بتلاقي ان التلج فصل كده من فوق، فتبدا بقى تجيب اللي هي السكينه بتاعه الجلاش او سكينه الحلويات وتروح تستعجل تقشط. صحيح. تروح عامله قطع في المضخ، دي بتبقى طبعا بالعطل ده بيتكلف يعني. فهو بقى السؤال هنا اللي انا بساله للعميل، هي بقى لها قد ايه مش شغاله؟ لو قال لي بقى لها مده بتضعف ودلوقتي مش شغاله، يبقى هعرف ان كده في تسريب. تسريب خبيث يقولوا عليه في السوق، يعني ان هو تسريب ثقب دقيق جدا بيسرب ببطء رهيب، بيبان تأثيره على المدى البعيد شهر شهرين. فمهم انها تبقى هاديه في التعامل مع اجهزه التبريد. فهي طبعا. فهو السؤال بقى لو قال لي امبارح كانت شغاله والنهارده مش شغاله، هعرف ان المدام عملت الموضوع بتاع السكينه ده. تمام. دكتور مصطفى عبد السلام، مدير احدى الاكاديميات المختصه في مجال الصيانه، شكرا ليك يا دكتور. نشكرك شكرا جزيلا. مشاهدينا، وصلنا معاكم لختام حلقتنا من سر المهنه. لسه معانا اسرار كتير في مهن كتير جدا، دايما تابعونا. شكرا لكم والى اللقاء.